الله الرحمن الرحيم، السلام عليكم. On passe. دوكا نشوفو كيفاش نزيدو étage في l'ETABS. راح نزيدو la cage d'escalier، نزيدو لها الفوق فوق la terrasse. Voilà، نجيو لهنا edit، insérer story، هادي نرونومي story 14. والله تاعنا. 3 mètres، number of story راح نزيدو واحد برك. هنا يجي بعد ال 13. هنا قال لك est-ce que ديرو كيما 13 ولا تخليه؟ قولوا non باش يزيدنا غير les grids، حنا اللي نديسينيو. Voilà، هكذا نجيو لهنا نديسينيو les voiles. تعرف نسمي ب les voiles. دوك مخيرة voile، نجيو l'élévation 4. 4 صافي، يوريك ال façade 4. Non، قبل plan، نجيو ل 13، نجيو لهنا نديسينيو ال 4، رانا ديسيناه، دوك نديسينيو عند ال B. نجيو لهنا élévation B باش نديسينيو ال voile اللي هنا. نجيو لل C نديسينيوه. صحيح، voilà، نجيو نشوفوها في 3D. هاي هنايا، نجيو نديرو لها dalle، une dalle. شو كي تكليكي هنايا ال voile ما يطلعش، خاطرش هنا راك مديفيني غير les dalles و les voiles. نديروها dalle plan، نديرها voilà. صحيح، دوك خلصناه. دوك نجيو نديرو spectre de réponse define، منا ندخلوه. قبل نروحو نوجدو spectre تاعنا. نجيو لل A 0.25، 0.25 غادي نلقاوها في l'RPA. عندنا l'usage d'habitation groupe 2، عندنا la zone sismique zone 3، ال R ناخدوه 5، 3.5. عندنا mixte portique، mixte voile و coefficient de qualité عندنا 1,25، coefficient d'amortissement 8,5، 8,5، non، 8 درناها دوك la période 0,5 8. نجيو نسميو ال fichier. بوملي. هاد ال fichier نسحقوه، لازم نسيبريميو هادولا. Fermer، oui، نعاودو نشوفوه. Voilà. نجيو لهنا. Add new، نسميوه RPA 2003. Browse، ouvrir. هنا تقدر تشوف ال fichier اللي جبتو. هنا ما حبش يقرا لنا، خاطرش كاينه حاجة لازم نتولوا لها. l'ETABS ما يقراش ال virgule هذيك اللي درناها اللي راهي هنا، هاد ال virgule ما يقراهاش l'ETABS، يقرا هادي. نعاودو نبدلو كلش، نعاودو نبدلو les virgules هادوك. باش نبدلوهم نروحو لل Word نبدلوهم وصاي. في ال Word كاينه وسهلة كيفاش تبدلها. هاي contrôle F، contrôle F تخرج لك هذه remplacer. نقولوا له remplacer لنا ال virgule هذه بهاد la virgule. Non، راه دايرة anglais، على بها ما نرجعوها français باش يكتب لنا la virgule تاعنا. La virgule هادي رومبلاسيتو، OK. نعاودو contrôle A، نعاودو نرجعوهم ليه. Supprimer. Coller، voilà، هاو جابهم. Modifier la virgule وجبناها. Oui، هذا ما نسحقوش. رجعو l'ETABS، define، add new، انا نسميوها RPA browse، ouvrir. علاش كنتي تزوجو؟ Période، راح نديرو حنا la période معناها ماشي la fréquence. هذا هو ال graphe تاعنا. نعمل les coordonnées تاعنا اللي باش ديسينينا هذاك. ما ريجستريتوش. Ouvrir، période، graphe، OK. هاو طلع هنا، OK. بعد ما ديفينينا spectre نجيو لهنا add new spectre، نجيو هنا نديرو EX، la direction EX، voilà. نخليو هادو كلش كيما راه. نجيو لهنا واش نديرو له RPA 2003 كيما سميناه spectre هذاك. نجيو هنا نكتبو له 9.81 ال J هذه ال J، وهنا la direction E1 suivant X. Attention، عندي هادي 0.05، مازال هادي ما la virgule غلط فيها. Non. Suivant X Y. Donc suivant Y. نجيو لهنا، la direction تاعو ماشي هادي، نجيو U 2,81. OK. كاين شي زيادة. دوك نجيو les charges تاعنا، diade نسميوها J، modifier، وهذه la charge permanente Q، modifier، هاي ال Q وال J. OK. هذوك الاخرين نديرهم تاع ال saison. الرياح. Vent. هادوك درناهم هنايا، ها رانا ديفينيهم هنايا E X و E Y. هذه ال Z، هذه اسمه. E X و E Y تاع ال séisme. وال vent. ال vent ما يدخلش. نويد combinaison، نجيو نديرو les combinaisons charges تاعنا. عندنا première combinaison. ليالي. ليالي. لياليس، لياليس نبدا. ليالي، بدا بالليالي، بدا بوحدة و خلاص. Voilà، هنايا 1,35، add، OK، 1,5، add، OK، add new combinaison، l'ULS. l'ULS عندك هنايا واحد، modifier، un، modifier. نجيو لهنايا، هادي واش نسميوها؟ J plus J Q E X. درت l'espace بيناتهم. مديرش l'espace، هذا J Q E X. OK. مع بعض. Voilà، donc J Q و Y. هادو les combinaisons كاينين في ال RPA. لياليس كي كتبتها لنا non بال E. نزيدو، معليش، بال E، 08 J E X. 0,8. معليش، 0,8، ما يكتبش la virgule. Modifier، هادي supprimer، supprimer. C'est bon. 08 J E Y. Add، non، غادي نحوها ياك. OK، هكذا نكونو ديفينينا les combinaisons تاعنا. نعاودو نشوفوهم، ها l'ULI، l'ULS، J plus Q plus X، J plus Q plus Y، 08 J E X، 08 J E Y. Modifier. التسمية ما تهمش. OK، donc قلنا نديرو diaphragme. Diaphragme ديفينيوه comme une dalle. نجيو لهنا. Diaphragme غادي نديرو. Diaphragme قلنا نديروه باه ال plancher يبوجي كيف كيف، les nœuds اللي فيه عندهم يبوجي كيما بعضهم. خلاص. Les dalles اللي يشتركوا من Diaphragme. هذيك. دير بيضة. نديروه autre باش ما عندوش البوا. نجيو لهنا، OK. Densité ما درنالوش. نجيو story 13. نجيو لهنا similar story. نديسينيو ال diaphragme تاعنا. هذا صعيب. ما في شي هون. في dalle. Non، نجيو لهنا، select، نافيشيو diaphragme قبل نسيو نسيليكسيوني ولا راح نخدمو فيها باش تبان لنا مليح. Diaphragme، OK. نجيو لهنايا vue باش نشوفو ال diaphragme تاعنا كيفاش داير. Non، باش ما فيش. نجيو نحيو les grids. Dalle التالية ما درناهاش. Dalle التالية ما نديروهاش. ما. ما كانش. هي normalement ما نديروش la cage هذيك d'escalier اللي زايدة من الفوق خلاص. Story 14 هذيك نحسبوا البوا تاعها ونقسموها على ال plancher تاع التيراس. حنا دوك رانا درناها، راهي زياده. نعاودو نسيليكسيوني ال diaphragme. نجيو select، عندك les dalles plein و les voiles. وراهي voile هذا، سيليكسيونيهم، نجيو نديرو لها mèche aussi joint. راهم سيليكسيونيين، نجيو على 5 ماشي، نجيو لهادي نحيو هادي، نخلو هادو في زوج، نحسبو les dimensions تاع ال voile تاعنا ونضربوه fois 4 ونديرو له ال mèche. عندنا 15 صافي، عندنا 0.15 صافي، تعطينا 0.6 fois 4. علاش درنا؟ نزيدو نجي لهنايا، ال RPA تقول لك هكذا 0.6. OK، هذه mèche les voiles تاعنا و les dalles راح يقسمهم des petits morceaux. حنا نديرو باش يقسمها باش كي يجي يحسب les charges تجي سهله. نزيدو نجيو لهنا، select diaphragme، OK، نسيليكسيونيو diaphragme، نجيو هاشينغ ماشي، نجيو نسيليكسيونيو ال deuxième، هادي تسيليكسيوني ال deuxième معناتها تقول له ال diaphragme هذا موش une charge ولا une dalle، ولا تقول له هاد ال diaphragme رانا استعملناه نحتاجوه، موش une charge هكذا باش يحسبوا برك في ال séisme باش تبوجي الاخرى. Voilà، OK.